إله إلا الله لا إله إلا الله وصل يا ربنا وسلم على لا إله إلا الله محمد وارزق عبيد لقيا لا إله إلا الله وصل يا ربنا وسلم على لا إله إلا الله ما هي الضلال الذي قربان أولياء لا إله إلا الله وصل يا ربنا وسلم على لا إله إلا الله محمد وارزقا برآم بويا لا إله إلا الله محمد بار الأكوان شيئته لا إله إلا الله طابل أرومته وراك موهاه لا إله إلا الله محمد عمدتي محمد وزري لا إله إلا الله أنا طفيليه وابني يسماه لا إله إلا الله أنا طفيليه وابني مسماه لا إله إلا الله محمد أحمد ماهي وحاشرنا لا إله إلا الله محمد عاقب أكرم بأسمائه لا إله إلا الله محمد بشر وليس كالبشر لا إله إلا الله سر في الأقيق ورابي دا أسماء لا إله إلا الله صلى الإله عليه فهو صفوته لا إله إلا الله مسلما معها جلب على ذكراه لا إله إلا الله مسلما معها جلب على ذكراه لا إله إلا الله وصل يا ربنا وسلم على لا إله إلا الله محمد المصطفى ما داب مغناه لا إله إلا الله وصل يا ربنا وسلم على لا إله إلا الله موت الأدايا بيونا ويسراه لا إله إلا الله وصل يا ربنا وسلم على لا إله إلا الله محمد المنبر قلبي وأضاء لا إله إلا الله وصل يا ربنا وسلم على لا إله إلا الله محمد منبر قلبي وأضاء لا إله إلا الله وصل يا ربنا وسلم على لا إله إلا الله محمد من شفى جسمي وأذناه لا إله إلا الله وصل يا ربنا وسلم على لا إله إلا الله محمد واقبل مني نآياه لا إله إلا الله وصل يا ربنا وسلم على لا إله إلا الله محمد وبقلبي صار لا مثواه إله إلا الله وصل يا ربنا وسلم على لا إله إلا الله محمد ودبي أمر براياه لا إله إلا الله وصل يا ربنا وسلم على لا إله إلا الله محمد وصحابه ثم مولاه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله